وريها لك الحلم لما يطول دماغنا بتدخل في المعارك مش اتقفل الباب بغرابة. احنا كشافين. اهلا بيكم مرة تانية. هو فعلا حسبي الله ونعم الوكيل. فأي حد ممكن يفكر بالشكل ده ان هو يضر حد او يأذيه بعمل او بسحر او بالشكل ده. انا قبل ما ارحب بضيفي النهارده اسمحوا لي ان انا استعرض معاكم على الهوا الحاجات اللي احنا طلعناها من المقابر الاعمال. ده العمل الاولاني، ده كان معمول لطفل غالبا، لانه ده زي ما انتم شايفين كده فانيلا او تيشرت او حاجه بتاعت طفل. لما طلعت وطلعنا الحاجه اللي فيها، بصوا ده مش عارفه ده شعر ده شعر طيور، ده ريش طيور. وده الحقيقه انا مش ده بيكون فيه عماني وبراز، ده مش عارفه ممكن يكون فيه ايه. وده فردة الشبشب قطر او القطر اللي جابوه بتاع الطفل الصغير. ودي عظمة، ده جهل وتخلف، ده كفر. بنروح ندفع فلوس للدجالين والصحراء علشان نأذي البني ادمين. ده عمل تاني اللي احنا طلعناه، غالبا معمول لواحده ست، لان ده فرده الشوز القطر بتاعها فرده جزمه. ودي عظمه. وده جزء من قميص رجالي زي ما انتم شايفين كده، يعني غالبا بقى ده معمول تفريق زي ما قال دكتور احمد، يعني تفريق بينها وبين جوزها. وزعف نخيل وملابس داخليه مش عارفه.